هلا انت حتقول له ولا مين بيقول له؟ مين انا بيقول في اثنين. Change the water, change the water. Okay يعني عن جد بحبهم بس انه طيب ليك انا بعملها، انا بروح لعند Okay، مش هلا نايمين بيقوموا عليك بصيروا. لك مش هلا وقتها يوعى. اصلا هاي لازم تكون تحت لما يشربوا. عم عصافير وماتوا بعدها. طيب مين بيعملها؟ انا بعملها. فوتي انت لانه هو بيمزح كثير مع ياسمين بس ما بيمزح. Okay، هذا يعطيني مي. انت قولي له انت مانك مصدق، طلبوه لساره لفوق لانه ما عاد هيك. بس هلا انت خلينا يعني تعبان. لا مش هلا، هلا وقتها بيوعى رح اروح لعنده. انت خلطوا حتى هو باوضه البنات. انه عن جد هالشيء يعني ما بيسوى، عن جد هالشيء ما بيسوى. انه حرام. كل ما بتتخانق انت وسارة بتجي يعني على واحد منا، يعني شو هاد يعني؟ هلا راح العصفور. اليوم عيد والعصفور مات. ايه اشعر بدني خلص. خلص okay okay. وانا بقول له حسام يعني ضخمتوها القصة. ضخمتوها. كل ما بتتخانقوا يعني بتعملوا لنا احنا شغله، يعني اليوم عيد ما لازم يصير شيء يعني. كبرت كثير. سارة شربي معي. بيت خشب صغير هلا قلت لهم اياه هون. خلص ما طلع انا كمان بدي دولاب. فتحت لهم الباب وفقصوا. انا كان عندي كثير كثير. انا ستة. سارة شفتي سارة شو حلوة؟ انا مثل قفص قد هيدا اذا مش عم بالغ هيك عالي. عندي شي 15 16 واحد. 15؟ عندنا شي 50 birds in the garden بالجنة. لا انا كلهم طيور كريس. ايه بال love birds. 16 واحد. Chris, in the garden in France, my grandma has like a big cage outside in the garden. في شي 20 50 birds.